في يوم عرسه ويوم زفافه وبنائه على امرأته، كما تحدثنا روايات عن الحارث بن حسان أو حسان بن الحارث رضي الله عنه وارضاه أنه خرج إلى صلاة الغداة ليلة بنائه، ثم قيل له: أتخرج إلى الصلاة في ليلة بنائك؟ قال: إن امرأة تمنعني عن صلاة الغداة أو تمنعني عن الجماعة لامرأة سوء. هكذا يقول رضي الله عنه وارضاه. وتلك حقيقة أخرى غائبة، نعم غائبة، ورب العالمين يقول في كتابه الكريم: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. بل إن الإمام ابن القيم يقول: وإن فرضية الصلاة في جماعة من فرضية الصلاة، فكأن الصلاة لم تفرض إلا جماعة. هذا ما يقوله ابن القيم رحمه الله. وقد رأينا كيف كانت الجماعة حتى في حال الحرب، وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة حتى لو كنتم في حرب، صلوا وخذوا معكم أسلحتكم وأمتعتكم حتى ولو كان عدوكم يتربص بكم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة، حتى ولو كان عدوكم ينتظركم ويتأهب لكم ويتربص بكم تكون الصلاة. نعم تكون الصلاة. هكذا يقول رب العالمين سبحانه وتعالى: خذوا أسلحتكم، خذوا حذركم. لكن لا يمكن أن تتركوا الصلاة بحال، حتى مع الحرب والقتال وحتى مع تربص العدو. فأين العذر إذن عباد الله؟ لماذا لا تكون المساجد بهذه الصورة التي هي عليها في الجمعة؟ وقد قالها بعضهم من أعداء الإسلام لما سئل عن يوم ينتصر فيه الإسلام وعن يوم يعود فيه للإسلام ما كان عليه من القوة والعزة والمجد، قال: عندما تكونون في صلاة الفجر كما أنتم في صلاة الجمعة. فقه العدو الخبيث واليهودي الماكر ما لم تفقه أمة الإسلام أن سر القوة والنصر في الصلاة. نعم تنتصر الأمة حيث تقيم الصلاة، نعم يعود للأمة مجدها حتى تعود صلاة الفجر. وهذا ما يقوله يهودي ماكر، والحق ما شهدت به الأعداء كما نقول ونسمع. وهذه الحقيقة الثانية. الحقيقة الثالثة عباد الله تقول: ليس للمرء من صلاته إلا ما عقل منها. نعم نصلي، نعم نصلي بمعنى أننا نؤدي، نعم نصلي بأننا نركع 4 ركعات أو 3 ركعات أو ركعتين فيهما ركوع، نعم، وفيهم سجود، نعم، وفيهم من التشهد، وفيهم من القراءة، وفيهم من كل هذا. ولكن الله عز وجل يقول: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. هكذا في صلاتهم خاشعون. ومن هنا رأى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يصلي، ركع وسجد وقرأ، ومع ذلك قال له: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. مع أنه أدى، مع أنه ركع وسجد، ومع ذلك يقول له: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. هكذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم للرجل. إذن فالصلاة ليست مجرد أداء، إنما هناك قدر زائد، وهذا القدر الزائد هي الإقامة. والإقامة بمعنى الخشوع، والإقامة بمعنى إقامة أركانها، ركوعها، سجودها. ومن هنا قال في الحديث صلى الله عليه وسلم: 5 صلوات فرضهن الله على العباد، من أحسن وضوءهن وأتم ركوعهن وسجودهن وخشوعهن كان له على الله عهد أن يغفر له. هذا عهد الله، أن يغفر له إن أحسن وضوءه، أتم ركوعه، أتم سجوده، وكان من الخشوع، كان لله عهد ماذا؟ أن يغفر له. ومن هنا قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا ينظر الله إلى صلاة رجل لا يقيم صلبه في الركوع والسجود. هذه الصلاة ليست محلا لنظر الرحمن، إذا ليست محلا للقبول، ليست محلا للأجر والمثوبة، ليست محلا لشيء من هذا على الإطلاق. ومن هنا قال أيضا: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته
قالوا وكيف يسرق الرجل من صلاته يا رسول الله؟ قال لا يقيم صلبه في الركوع والسجود. النبي صلى الله عليه وسلم يصفه بأبشع الأوصاف وأشدها، فيقول أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته، فيعده لصا وسارقا. بل هذه أسوأ السرقة، أن يسرق الإنسان من دينه، أن يسرق الإنسان من إيمانه. هذه سرقة أشد من سرقة المال، لأن سرقة المال لا تعدو إلا أن تكون سرقة دنيا، أما هذه فسرقة إيمان وسرقة دين وسرقة صلاح وسرقة هداية. هكذا يقول صلى الله عليه وسلم. ولذلك يرد الرجل 3 مرات يقول ارجع فصلي فإنك لم تصلي، هكذا يقول له النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ولذلك يقول صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، يقول إن الرجل لا يخرج من صلاته ليس له منها إلا عشرها. هكذا بدأ، مع أن اللغة العربية تقرر أن يبدأ بالعدد الأكبر، أن يبدأ بالعدد الأعلى، فلنراه يقول عشرها ثم يقول آخر الكلام أو نصفها، كذا يقول. ونحن نعلم أن النصف أكبر من العشر، ولكن لماذا يبدأ بالعشر صلى الله عليه وسلم؟ إنما يبدأ بالعشر لأن على هذا تقع أكثر صلاة الناس، يخرجون من صلاتهم ليس لهم من أجرها وليس لهم من حسناتها إلا العشر. هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول، بدأ بالعشر لأن هذا هو حال الأغلب من عباد الله والأكثر، فلذلك قال إلا عشرها، كذا يقول صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. هذه الحقيقة الثالثة، ليس للمرء من صلاته إلا ما عقل منها. ومن هنا جاءت الآية تقول قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. أولا تقول الآية خاشعون. نعم، وكان من عقل أحدهم بالصلاة، بحيث أن روايات تحدثنا أن سقف المسجد سقط على من فيه ومحمد بن ناصر المروزي قائم في صلاته لا يحرك ساكنا. نعم، لا يحرك ساكنا حتى ولو سقط المسجد. بل ورواية أخرى عنه أن النحل جاء على جبهته فقرصه فسال الدم وهو في صلاته لا يدري. وهذا الصحابي رضي الله عنه الذي يصلي حتى رماه المشرك بسهم فأخذ السهم ووضعه واستأنف صلاته لا يقطعها حتى ولو كان من وقع السهام، حتى ولو كان من ضرب السهام ومن وقعها في بدنه، فإذا به يستمر في صلاته. بل ولو كانت الأسهم 3 تصيبه في مقتل وتصيبه في وجع لا يخرج من صلاته رضي الله عنه وأرضاه. فهذه الحقيقة الثالثة، ليس للمرء من صلاته إلا ما عقل منها، كذا نقول عباد الله. إذن ليس الأمر مجرد الأداء، إنما المطلوب هو الإقامة، إقامة الصلاة بمعنى أن تعقل كل كلمة فيها، كل ذكر، كل حركة، أن تعقل كل سكنة فيها. هكذا ينبغي أن تكون، هكذا ينبغي أن تكون عباد الله الصلاة. ولذلك رأينا النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يقول عن مثل هذا الذي يصلي أنه كمثل جائع أخذ تمرة أو تمرتين فهل تنفعانه